Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في la pâtisserie لأم سيرين، اليوم جبت لكم بوصفة جميلة جدا وهي طورطة عيد ميلاد أو une tarte d'anniversaire. نبدأ بالمقادير، سهلة التحضير ومقادير مضبوطة وإن شاء الله تكون في كل بيت جزائرية. عندنا 8 حبيبات تاع البيض، 300 غرام سكر، عندنا 400 غرام فرينة، كيس خميرة كيميائية، هذه pour la pâte génoise تاعك للعجينه الجينواز. وهنايا عندنا كاس سكر، كاس ماء، الشربات. نبداو نديرو الشربات نتاعنا طيب. وهنايا غادي نبداو بالشربات تاعنا اختي المشاهده. نديرو كاس سكر وكاس ماء الشربات باش نشربو la pâte génoise تاعنا. من بعد نديرو الغاز تاعنا نشعلوه. درنا كاس سكر، نضيفو له كاس ماء هكذا، نضيفو له كاس ماء، نخليه طيب الشربات هكذا pendant 10 minutes. بعد الغليان تحسبي لها 10 دقائق. ها هي الشربات تاعنا، درنا لها كاس سكر وكاس ماء اختي المشاهده هكذا. حركيها وخليها، هذه خاصة بكريمه الزبده. ودوك ننتقلوا la génoise تاعنا في le pétrin ولا في ال batteur نتاعك، اي شي عندك. نديرو 8 حبيبات بيض، 8 بيض، البيض مغسول بطبيعة الحال. 8، 2، 3. ما تتقيديش ب8. انا اختي مشاهده le moule تاعي يرفد 8 حبات على حسب افراد عائلتي ولا la tarte اللي حابة نديرها. اذا كان عندك le moule صغير على تاعي، من بعد نوريه لك كي نجو نفرغوا فيه la génoise باش طيب. الا عندك le moule صغير تقدري ديري en deux، 4 حبات، 6، 7 والأخيرة 8، 8. ونزيدو له كاس، نزيدو له 300 غرام de sucre، 300 غرام سكر هكذا. وتحطيهم في ال pétrin تاعك، ضربيهم حتى يتضاعف الحجم ويتلون ويتبدل اللون تاعو، يولي اللون ابيض ويتضاعف الحجم تاعو، تطلع لك. ديري بالسرعة صغيرة، دابا بعد تطلعي بشوية. ها هي la génoise تاعنا وحضرت معنا وجدت، هيا طلعناها. شوفي اختي المشاهده ضعف الحجم تاعها وتغير اللون ديالها هكذا. دوك شحال نديرو؟ عندنا 400 غرام تاع la farine، 400 غرام فرينه، نزيدو لها كيس خميره كيميائية هذه داخل، كيس هكذا، نمزجو مع بعض هكذا. ونقعدو نضيفوها بالتدريج la génoise باش نتحرصوا على la génoise تاعنا هكذا هكذا. جبنا ال pétrin تاعنا هكذا، نقعدو نضيفوها بالتدريج هكذا، قسميها en deux هكذا وبديت تخدمي بها، ضربي من تحت حتى الفوق، طلعي هكذا. هاي ما شاء الله طلعت معنا رائعة. قلت لك انت على حسب le moule اللي عندك تقدري ديري 4 بيضات على حسب le moule تاعك اللي غادي ديريه، ولا la tarte الحجم تاعها اللي غادي ديريها هكذا هكذا. خلطي مليح الفرينة باش ما تقعدناش هكذا، من تحت نجو طالعين الفوق هكذا. نزيدو الجزء الثاني، قلت لكم نقسموها en deux هكذا هكذا هكذا، من تحت لفوق toujours هكذا. ها هو القالب تاعي اختي المشاهده، غلفته بال papier cuisson هكذا. دوك الخليط تاعنا تاع la génoise نكبوه وندخلوه في الكوشة يطيب لنا هكذا. نفرغوا الخليط. ها هو الخليط تاعنا درناه في ال moule تاعنا هكذا، هزي هكذا اختي المشاهدة مليح هكذا، ودخليه في الكوشة تاعك طيبيه. ودوكا نجوزو للشوكولا تاعنا. درنا la génoise تاعنا في الكوشة طيب، le sirop تاعنا راه يطيب كاس ما في كاس سكر. دوك نجوزو في ال bain-marie نديرو الشوكولا من هذا النوع، chocolat noir ولا النوع اللي عندك. انا نستعمل هذا، يستحسن ان تستعملي هذا chocolat noir داكن، مليحة شابه les tartes. نديروها تذوب للتزيين، هذه للتزيين من الفوق. نديروها comme des tranches. فاش راح نديروهم le coton تاعنا فتوها bon هكذا. هاي لا قطعنا الشوكولا نتاعنا باش تذوب لنا بالخف، قطعوها des petits dés هكذا. هكذا هكذا، وديروها في الكاسرونه تاعك وحطيها في bain-marie باش تذوب لك. نعمروها اختي المشاهدة في الكاسرونه تاعنا وخليها تذوب بدون اي اضافه، ما تدي لها لا دهن لا حليب لا مزهر، هكذا تذوب وحدها باش تجبد لنا. نسحقوها للتزيين، هذه للتزيين هكذا. هاي الشوكولا تاعنا خلينا في ال bain-marie تذوب. ها هو le sirop تاعنا قريب يعقد معانا، راه يغلي قريب يعقد. la génoise تاعنا راه طيب. دوك نفوتو الشربات commercial. دوك نجوزو الشربات commercial اللي نشربو بها la génoise كي نخرجوها سخونة من الكوشة. عندنا كاس سكر هكذا نديروه هنا، ونزيدو لها كاس ماء، كاس ماء اختي المشاهدة، في ملعقة صغيرة la vanille. درنا كاس سكر، نضيفو كاس ماء، نضيفو ملعقة صغيرة la vanille هكذا هكذا. سهلة سهلة جدا. هذه هي الشربات commercial اللي نلقاوها في les boulangeries يخدموا بها les tartes و les tranches هكذا. حركيهم مع بعض هكذا وخليها de côté. كي تخرجي la génoise تاعك نشربوها بهذه. ودوكا واش رايحين نديرو اختي المشاهدة، نجيبو le chocolat نتاعنا اللي ذوبناها في le bain-marie، نديروها في papier cuisson تاعنا هكذا هكذا اختي المشاهدة. هكذا هكذا، ونمشوها ب la spatule تاعنا ونخلوها تجمد وحدها، نحطوها في فوق la table ونخلوها. هذه للتزيين هكذا هكذا. هكذا. هذه خاصة بالتزيين اختي المشاهدة. نوخروها بجيه قدام le sirop تاعنا. ها هو لا دوك نجبدو la génoise تاعنا اختي المشاهدة باش نشربوها ب le sirop. نشفتنا شوية برك، نجوزو نقطعوها هكذا بالموس هكذا. قطعيها ما تخافيش منها هكذا، وعاودي رديها la deuxième fois باش تنشف لنا مليح. هرانا اختي المشاهدة ننتقلوا دروك نديروا كريمة الزبدة اي la crème en beurre. عندنا في هذه الكيفية عندنا حبه بيض، 200 غرام مارغرين ولا دهان، وعندنا زيت شوية، زيت ماشي بزاف نسحقوه غير شوية، وعندي هذاك le sirop اللي طيبته قبيلة. ها هو هذاك le sirop اللي طيبته قبيلة، درت كاس ماء في كاس سكر، وعندي 3 ملاعق la chantilly، la crème chantilly طلعتها نص كاس ولا كاس poudre chantilly مع كاس حليب ولا كاس ماء كيما تحبي. نبداو بسم الله، نفقسو حبه البيض، حبه بيض باش نديرو كريمة الزبدة. نبداو هكذا، نبداو نحركو هذه البيضة شوية، نزيدو لها le beurre تاعنا ب le morceau شوية بشوية ماشي à la fois هكذا. نزيدو la tranche الزاوج. دوك نزيدو الشربات تاعنا اللي طيبناها بشوية بالمغرف بالمغرف حتى نكملو la quantité تاع الشربات هكذا. ها هي la crème au beurre تاعنا طلعت معانا، ها هي لا. دوك نزيدو لها 3 ملاعق حتى 2 حتى 3 ملاعق la chantilly كنا طلعناها، ها هي باش نخفوها ما تقعدلناش ثقيلة هكذا. ونزيدو نحركوها. شحال نزيدو لها؟ هاي لا طلعت معنا اختي المشاهدة، خففناها ب la chantilly. نزيدو لها ملعقة صغيرة la vanille parce que la tarte تاع اليوم ولا طورطه عيد ميلاد تاع اليوم درناها le goût vanille، نزيدو لها نكهة الفانيليا هذه هكذا. نزيدو نخلطوها شوية ومن بعد نزيدو لها قطرات من الزيت. علاش الزيت اختي المشاهدة؟ باش ما تخرج لنا رطبه، ما تقعدلناش محبة. هكذا نزيدو لها قطرات من الزيت غير شوية ماشي بزاف هكذا، عبر 2 cuillères à soupe. هاي وجدت معانا كريمة الزبدة اختي المشاهدة هكذا هكذا، نوخروها من جهة، خرجت لنا خفيفة رطبه. ها هي ها هي القوام تاعها جاتنا شابه هكذا. دوك نفوتو للتزيين ان شاء الله، للمرحلة النهائية وهي نزوقو la tarte نتاعنا. ها هي la génoise تاعنا حضرناها، قسمناها en deux. هاي la base تاعها، ال tranche الفوقاني تاعها ها هو هنايا. دوك شحال نجوزو نديرو الفوقاني، دوك نشربوها بالشربات commercial تاعنا اللي درناها قبيلة، كاس ما في كاس حليب وملعقه صغيرة la vanille. نشربوها. كاين اللي يحبها ماشي مشربه بزاف، كاين اللي يحبها مشربه بزاف. هنا نحبوها مين تشرب بزاف، تجي طرية شابه هكذا. هكذا نجوزو نديرو tranche الفوقاني فوقها هكذا. هكذا نزيدو نشربو من الفوقه tranche تاعها. باش نحشوها من الداخل ب la crème au beurre. نعاودو نقلعو نحو ال tranche هذا الفوقاني بعد ما نشربوه هكذا، نوخروه. وريتكم برك كيفاش خرجت لنا طالعه، طابت لنا مليحة. واش حنديرو دروك بعد ما شربنا هذا ال tranche التحتاني، نديرو له la crème au beurre هكذا، نمشوها ب la spatule نتاعنا. هاينا فرشنا لها la crème au beurre الطبقة الاولى، نغطوها بالطبقه الثانية، تسقميها مليح، نجي فوقها سواسوا هكذا. نزيدو لها la crème au beurre، نديروها اليوم simple بالفانيلا هكذا. نسقموها ب la spatule نتاعنا نمشوها. هاي هي la génoise نتاعنا بعد ما غلفناها كامل وحشيناها الداخل ب la crème au beurre اي كريمة الزبده. دوك نجوزو نحضروا la chantilly باش نزوقوها من الفوقه. ها هي بودره شانتيي، كاس بالتقريب، même pas كاس، ما لحقش الكاس، نقسم منه un doigt. ها هو نديرو هنا، نزيدو كيف كيف العبر تاع الماء ونبدا نطلعوه بال batteur ولا بال pétrin كيف كيف. بصح الماء ما ديريش à la fois، ديري غير بشوية اختي المشاهدة حتى تطلع باذن الله، نديرو غير بشوية. ها هي طلعت معنا la crème chantilly. اختي المشاهدة علاش طلعتها في هذا le bol كيما هكا؟ علاش؟ باش ما تنحلش معنا، باش ما تزربعناش. طلعيها براحتك ما تجينيكش كي تطلعيها. دوك نعمروها داخل la poche à douille نتاعنا هكذا. المرحلة النهائية عزيزتي، عندنا التزيين. بعد ما غطيناها ب la crème au beurre كيما قلت لك، دوك طلعنا la chantilly عمرناها في la poche à douille تاعنا. عندنا les cerises confites، الكرز هذا les cerises confites. عندنا زوج حبات فريز فراوله، رانا في موسم الفراوله باذن الله. وعندنا deux tranches تاع اناناس مصبر. وعندنا الحاشية باش نستعملوها في le tour. واللي ما تقدرش دير الحاشية ولا تقدر دير كاوكاو effilé تحمصو وديرو، ولا les amandes effilées تحمصو وديرو كيما تحب هي. نبداو بسم الله، نبداو بالحاشيه نتاعنا هكذا نلصقوها. تبعي معايا جيدا اختي المشاهدة. نلصقوها، نبداو منها هكذا، نديروها كامل في les tours هكذا. درنا لها حاشية صاير داير، نقصي الكوا تاع الحاشية هذه هكذا هكذا، لصقناها جيدا. دوك نجوزو la chantilly نتاعنا، نديرو لها la chantilly هكذا، عمرناها في la poche à douille تاعنا، ما تخافيش منها اختي المشاهدة. بسم الله هكذا، ورده تاخدها ثلاثة هكذا اختي المشاهدة. نديرو الاناناس تاعنا هكذا في les coins اختي المشاهدة، زوج حبيبات اناناس، كل حبه نقسموها على زوج هكذا. هكذا نجوزو les fraises. قبل les fraises نديرو les fruits confits، هادو les cerises confites تاعنا. هكذا هكذا نزيدو les fraises تاعنا. les fraises ملاحظة، خليها بحشيشها اختي المشاهدة هكذا باش تقعد لك الحبة حيه. هكذا حليها، قطعيها، ما تلحقيش كامل تحتها هكذا باش نديروها comme éventail هكذا. نحيلها شو شابون تاعها هكذا ونحطوها هنا. نزيدو الحبة الزوجة، يعني ماهيش طاحت لنا هذيك هكذا. هكذا هكذا comme un éventail، نحطوها في هذا منا في البلاصة منا. حليها مليح، ما تخافيش منها، عبزي هنايا في le chapeau، عبزي مليح وحليها، ما تخافيهاش، وحطيها comme ça تجي محلولة شابه هكذا. دوك نجوزو نكملو la chantilly في الوسط، نديرو شوية la chantilly هكذا، نديرو ورده في الوسط ونديرو des. Des fleurs autour هكذا، ما تهيبيهاش اختي المشاهده. نديروا les cerises حبه نص حبه، نقسموها على زوج هكذا في الوسط. نجوزو le chocolat اللي ذوبناها وحطيناها في le papier. هذه هاي بعد ما يبست معنا قطعناها، هاي اللي تحصلنا على 6 les tranches. وقفيهم هكذا، ما شاء الله. نتمنى هذه الوصفة او هذه الطورطه تعجبكم لنهار اليوم اختي المشاهده. اذا عجباتك ديري لي j'aime la vidéo تاعي هكذا. واللي عنده عيد ميلاد اليوم نتمنى له عيد ميلاد سعيد، ونهدي له هذه الطورطه هكذا هكذا. هكذا كملناها معكم. هذه هي وصفتي لنهار اليوم. الطورطه نتاعنا طورطه عيد ميلاد حاضره واجدة معانا، زيناها معاكم مع بعض، درناها بالاناناس وفراوله، رانا في موسم الفراوله. نتمنى هذه الوصفة تعجبكم، واذا عجبتكم اختي المشاهدة ديروا لي j'aime la vidéo تاعي، والسلام عليكم في وصفه اخرى باذن الله. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick.